بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق والمرسلين. النهاردة هنتكلم عن مبدأ جديد من مبادئ السوليد، وهو يعتبر آخر مبدأ في مبادئ السوليد برينسيبل. هو dependency inversion برينسيبل. والمبدأ ببساطة بيقول لك إن أنت ما تعتمدش على تفاصيل معينة في كلاس، إنما تعتمد على abstraction. تعال نشوف مثال عملي. لو عندنا طباخ. الطباخ ده بيعتمد على صبي معين داخل المطعم، ان هو يقطع له الطماطم مثلا، او يقطع له الخضار، او ايا كان هيقطع ايه. تمام. فلو الطباخ او الصبي ده لو غاب او ما جاش، فالطباخ هنا شغله هيتعطل. فهنا دلوقتي يعتبر كسر لمبدأ الديبندنسي. تمام. انما الصح ان الطباخ ملوش علاقة مين اللي بيقطع الخضار. تمام. سواء اللي بيقطع الخضار ده مساعد الطباخ، او اللي بيقطع مثلا ماشين او مكنة معينة هي اللي بتقطع الخضار. تمام. بحيث لو حصل اي مشكلة هو الطباخ ما بيتأثرش، شغله ماشي. هو عايز يقطع الخضار، هو بيقول لهم قطعوا الخضار. من اللي عمل الخضار بقى، سواء الصبي، مكنة، مساعد الطباخ، هو ملوش علاقة مين اللي عمل مهمة التقطيع. تعالى كده نشوف. هنا الكود ده، هنا بيقولك ان الشيف بيعتمد على شخص معين، او الكلاس ده هو اللي بيقطع الخضار. تمام. فلو حصل اي تغيير مثلا في الكلاس ده، غيرنا اسم الكلاس مثلا، فهتلاقي الشيف الاساسي او الكلاس الاساسي اللي هو يعتبر شغال في الابليكيشن كله، وشغال في التطبيق كله، حصل في تغيير. فانت التنيك ماشي في كل حتة، عمال تغير. تمام. فازاي نطبق مبدأ الديبندنسي هنا؟ هنيجي هنا هنعمل abstract class. abstract class ده فيه المهمة اللي هو vegetable task، ان هو حد هيقطع الخضار. نعمل له function void. تمام. بتعمل بريبير الفيجيتابل، هي هتجهز الخضار. تمام. وهنيجي هنا عند المساعد بتاع الطباخ او الصبي. تمام. هنعمل له implement منين؟ من الفيجيتابل تاسك. الشيف هنا دلوقتي ما عادش معتمد على المساعد او الصبي اللي شغال، وانما هو معتمد على التاسك فيجيتابل، او الفيجيتابل تاسك اللي هو تقطيع الخضار، او التاسك اللي هي خاصة بالخضار او تجهيز الخضار. فنعمل فاينل مثلا، فاينل فيجيتابل تاسك. تمام. نمدي كونستراكتور. جميل. هنعمل الفويد هنا كوك مثلا، او قط، سماه مثلا قط، اللي هو يقطع الخضار. هنقول له الفيجيتابل تاسك دوت يجهز الخضار. طبعا هنا ما عدناش محتاجين ده خالص. هننشئ اوبجكت من المساعد الطباخ هنا. تمام. جميل. وبعدين هننشئ اوبجكت من الشيف، فاينل شيف شيف الشيف. الشيف دلوقتي عنده تاسك. التاسك دي ان هو حد يجهز الخضار. فانت هتقول له بتاع اللي هو الشخص اللي هيقطع الخضار، هتقول له والله قطع لي الخضار. تمام. بس هتيجي بعدين تقول له شيف دوت كوك، فهو هنا جهز الخضار. هنا بقى بنطبق مبدأ الديبندنسي.
ان دلوقتي الشيف عشان يتعامل مع الصبي، هو ما بيتعاملش معاه بشكل مباشر، هو بيتعامل معاه من خلال abstract كلاس اللي هو الابستراكشن او الانترفيس. فده بالفعل اللي احنا بنطبقه في الكود بتاعنا. لما نيجي نعرض الداتا، فاحنا ملناش دعوة الداتا دي، لو احنا بنطبق طبعا المبدأ بتاع ال dependency inversion، فاحنا ملناش دعوة الداتا دي جاية منين، سواء جاية من فاير بيز او جاية من سوبر بيز او جاية من باك اند. هو كل اللي احنا بنعمله ان احنا بنغير في ملف واحد، لان احنا مطبقين مبدأ ال dependency inversion، ان الكلاس بتاعنا ما بيعتمدش على السيرفيس بشكل مباشر، وانما بيعتمد على ابستراكت كلاس، والابستراكت كلاس ده هو اللي بيتعامل معاه. وبكده نكون شرحنا اخر مبدأ من مبادئ السوليد برينسيبل، هو الديبندنسي انفيرجن برينسيبل. واستنونا في ليست جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.